سلام عليكم. لا تقول الحوزة ما دقت الباب، هيدا ندق الباب. ركز بالفكر. مخلوق مثل هذا المخلوق ما يقدر، خطاء بطبعه يخطأ. رب العالمين خوش رب، الله سبحانه وتعالى شبابنا، الله يحفظ هالوجوه الطيبة وكل اللي يسمع صوتي. بعض الشباب بعدهم قاعدين بالقهوة ما اجوا حضروا المجلس، وصلوا لهم سلامي، قل لهم تعالوا احضروا، إذا عجبك الكلام أخذه، ما عجبك لا تجي بعد، بس سلموا لي عليهم خلي يجون، أريد أشوف. الله سبحانه وتعالى مو رب المؤمنين والمتدينين بس، هاي حطها ببالك. الله سبحانه وتعالى رب الكل، الكل إلى حق بهذا المنبر، الكل إلى حق بالدين، صح لو لا؟ الله سبحانه وتعالى شبابنا يستحق نعبده. انظر بداخلك، ارجع بعماقك، تحبه لله، ما تقدر تحبه. ليش تحبه؟ لأن رب العالمين تعامل وياك بمسؤولية، معافك إلى هاي اللحظة. الله عليك شقد نعصي، أحلفك بالحسين وانت أبو غيره، شقد نعصي يعوفنا أبد. فنحبه، نحب رب العالمين، نحبه لله جل وعلا. فرب العالمين قال ما أعوفكم أنا، نزل للإنسان كتالوج. أرد أحكي بلغة الشباب حتى يفهموها. نزل للإنسان شنو؟ ها؟ تعرف شنو كتالوج؟ هسه تروح من تشتري، اشتري فرد مكناسة كهربائية، ثلاجة، شيء كذا، اشتري سيارة، ايش تلقى وياها؟ كتالوج. شنو الكتالوج؟ كتيب تعليمات يعلمك شلون شنو تستخدم هاي الآلة، صح لو لا؟ حلو. الله سبحانه وتعالى خلقنا وخلق هاي الحياة للإنسان، ايش نزل ويانا؟ نزل كتالوج حتى نعرف نعيش. شبابنا الحياة مو سب، الحياة مو شتم، الحياة مو عنصرية، الحياة مو طائفية، الحياة مو تفرقة، الحياة مو أنت الحق والباقين باطل، الحياة مو أنت الصح والباقين غلط. ارجع للأنبياء عبن كانوا يعتقدون هم صح، شلون كانوا يتعاملون ويا الغلط؟ بعطف ومداراة وتفهيم، لو بخزرة عين وشراسة ودق راجديات وكتل. شلون كان يتعامل النبي؟ بعطف لو بشراسة؟ ها؟ الحياة إنسانية. رب العالمين جل وعلا من خلق للإنسان، أوجد للإنسان، نزل الدين. شنو ربي هذا الدين؟ قال له هذا الدين يعلمك الحياة، يخليك تعيش حياة إنسانية.